تموت وقلبها. هاي شنو هاي؟ هاي البيت متغير من دوني. الله. اوه، بدت هاي السوالف تعبانه، صار شهرين من زوجه، سكتيها ترى اسمك بالعال. اوذي، ايش بيك بابا؟ اقول لك ماما، الخواشيق وين؟ يما، الخواشيق فوق الكاونتر وبنفس مكانهن، صار لي شهر من تزوجت وناسي غراض البيت جنب بيتك. هن ذن امهات 2005 دومهن يدلعن على هاليتين، دقوم الى اخربط. اي مامي، مو انا تعودت على بيت اهل زوجي. انا شلون مواليد 2005؟ بس تتزوج وتنزل اغراض البيت، وما تجي لها تدلع عود ما تندلهن. بويا، ايش هاي السوالف تعبانه؟ طيعوها براحتها، جديدة علينا. وانت يما قومي سوي لنا قلاصين شاي لان راسنا مسطور انا وابوك. اقول لك مامي، باب المطبخ منين؟ ما اندله. يما، ترى مسختيها حيل. مامي، غير ما اندله. زين، والقور وين مخليته؟ اوف يا انتم تتعبون، مو نفس اهل زوجي. مو العكفر، لا لا لا، ايه مو العكفر.